السلام عليكم، معكم الأستاذ رضا الشركي. في هذا الفيديو إن شاء الله ربي غادي نحاولو نكملو البارتي ديال لي نوكليير بلس لا تيرموديناميك. دونك غادي نحاولو إن شاء الله نخدمو هاد جوج لي بارتي. مبغيتش ننزل الكوريكسيون ديالهم لأنهم لي بارتي ساهلين، ولكن كاين بزاف ديال الطلبة كيدخلو عليا كيقولنا أستاذ بغينا تتمة هاد جوج ديال لي بارتي ديال النوكليير وديال التيرموديناميك، ودابا نديروهم ديال التصحيح ان شاء الله يا ربي. دونك لا كيسيون 34 قالولنا بان لا تورينيوم هو تي اش 232 واحد الغاديو اكتيفيتي ديال بيتا موان. دونك كتوقع له واحد الغاديو اكتيفيتي ديال بيتا موان. سا كونستونس ديزانتيغراسيون اي لاندا اي تيغال. دونك عطاونا ثابتة نشاط اشعاعي، يعني لا كونستونس ديزانتيغراسيون لاندا هي 1.58 في 10 أس ناقص 18. دونك لي زونيتي سكوند موان 1. بالنسبه لواحد الحاجه هنا لاندا، ملي كنبغيو نحولو لشي اونيتي اخرى ولا كتكون باني موان زان ولا كتكون بجوغ موان زان، دونك دائما كنديفيزيو. علاش؟ لان لا سكوند كتكون في المقام ماشي في البسط. دونك بزاف ديال الطلبه كيعملوا لا ملتيبليكاسيون. مثلا ملي كانت عندنا اني موان زان بغا يحولوا لا سكوند موان زان، كيمشيو يعملوا لا ملتيبليكاسيون، هذا راه غلط. دونك كنديفيزيو. الوغ فهاد لا كيسيون هذا 34 قالوا لنا لاكتيفيتي انيسيال دو 1 غرام دو تورينيوم 232 شحال هي؟ واش ا ولا بي ولا سي ولا دي؟ دونك هادي ساهله. عندنا بالنسبه للراديو اكتيفيتي وبالنسبه ليزانتيغراسيون عندنا جوج ديال لي غولاسيون. عندنا اي تيغال لاندا فوا ان، وعندنا ا زيرو تيغال لاندا ملتيبلي بار ان زيرو. دونك ان زيرو هي لو نومبر انيسيال à l'instant t est égal à 0. le nombre initial ديال ديال ديك ليشونتيون اللي كانت عندنا. دونك هادي سهله، حنا كنعرفوا ان لا كونتيتي دو ماتيير ان كتساوي اما لا ماس دائما سور لا ماس مولير دو شونتيون x و لا ماس دو شونتيون x est égal par relation n sur na. دونك هاد لا غولاسيون هادي هي لا ماس، دونك لي زونيتي بالغرام، هادي هي لا ماس مولير دو شونتيون، دونك دائما بالغرام على المول. هذا سوا لو نومبر ديال نيكليون، لو نومبر دي موليكول، لو نومبر دي بارتيكول، لو نومبر دي على حسب. دونك كنا خدامين في لي كورون الكتريك غيكون لو نومبر دي زيليكترون، كنا خدامين دونك ما كتكونش لا ماس. كنا خدامين في لي بارتيكول لو نومبر دي بارتيكول، دونك دابا خدامين في لي نوايو، دونك غادي تكون لو نومبر دو نوايو. دونك هادي لا غولاسيون ساهله. دونك بيسكو حنا خدام انستون تي تيغال ا زيرو، الوغ سي تري سامبل، غادي نرجعوها ام زيرو، غادي نرجعوها ام زيرو. بويسكو اذا كنا في لانستون تي، دونك غنرجع هادي ان دو تي وهادي ان دو تي. دونك في هاد لا غولاسيون سي تري سامبل باش نقدر نديتيرميني ان. دونك غترجعنا غنقول ان زيرو ايتيغال هي لا ماس انيسيال ملتيبلي بار لو نومبر دافوغادو ديفيزي على لا ماس مولير دو شونتيون اكس. لي شونتي اكس حنا عندنا ايدونتيفيا في ليكزارسيس ديالنا اللي هو ولا في لي كيسيون ديالنا اللي هو ترينيوم. واقيلا ترينيوم تي اش هو هذاك تورينيوم. دونك غادي نشبرو نعملو لي زابليكاسيون نيميريك. الوغ ا زيرو كتساوي اش؟ كتساوي لاندا ملتيبلي بار ام زيرو ملتيبلي بار ان ا ديفيزي على من؟ ديفيزي على لا ماس مولير دو شونتيون اكس. دونك هنا غادي نعملو ابليكاسيون نيميريك. دونك ا زيرو ايتيغال لوندا في لي دوني 1.58. دونك 1.58 في 10 على بويسونس موان 18. donc moins 18 multiplié par la masse, donc قالونا 1 gramme, donc multiplié par 1 gramme, multiplié par le nombre d'Avogadro, divisé على من, donc multiplié par le nombre d'Avogadro, donc نمسحو هاد لي بارتي باش نجبرو فين نكتبو. donc multiplié par le nombre d'Avogadro, divisé par h, donc multiplié par 1,h 0,6, donc 6 virgule، donc عفوا nombre d'Avogadro هو الأولاني، donc 6,02 fois 10 à la puissance 23 مقسوم على من؟ مقسوم على لا ماس مولير اللي هي 232. دونك لا ماس مولير هي لو نومبر ديال النيوكليون 232.
32. دونك هي اش. دونك حنا عندنا لي سيمبول اللي هو تي اش، وهنا عندنا 200 و اش و 32. دونك هذا هو ا ابوبخي ايكال على حساب شحال كاين ديال لي زوتوب اللي عندنا. دونك هادو بارتي اخرى. الوغ اذا عملنا لي زابليكاسيون نيميريك غادي نجبرو شحال، غنجبرو هو 4 فيرغول شي حاجه، 4 فيرغول شي 19 واقيلا ولا 18 فوا 10 لا بويسونس 3 فوا 10 لا بويسونس 3. دونك بيكوريوم. من جات هاد بيكوريوم؟ هاد بيكوريوم هي ايكيفالونس ديال السكوند موان 1. علاش؟ لان هادي هي الغرام باغ مول وهادي هي مول موان 1. دونك غتسامبليفا مول موان 1 مع موان 1، الغرام مع الغرام، دونك غتبقى لي زونيتي ديال لوندا. دونك لا بون ريبونس في هاد لا كيسيون هو لا ريبونس بي. دونك ريبونس هذا اللي صحيح هو لا ريبونس بي. دونك كيما كتلاحظوا هاد لي بارتي هادي ساهله مره، ماشي شي حاجه بزاف. دونك نمشيو لا كيسيون الاخرى. دونك لا كيسيون اللي هي 35 قالوا لنا بان اون كونسيديري دو رياكسيون دو فيزيون نيوكليور. دونك خصنا نعرفوا جوج ديال الحاجات. هاد لا رياكسيون نيوكليور كاين جوج، كاين اما لا رياكسيون ديال الانشطار، كاين اما رياكسيون ديال الاندماج. دونك هنا كنلاحظوا بان عندنا النوترون في لي رياكسيون في لي رياكتيف. الوغ هذا كنسموها الفيزيون. علاش؟ يعني الانشطار. دونك كتكون عندنا واحد لي نيوكليون هي هادي اليورانيوم، باش كنقدروا نفصلوها، يعني باش كنقدروا لي كومبوزون ديالها نترشوهم، يعني لي بروتون لي نوترون، دائما كنقطفوها بالنيوترون الحراري. دونك واحد لينيرجي اللي هي سو فورم ديال النوترون. علاش نوترون بالضبط؟ باش ما يوقعش الرياكسيون ديالو مع لي كومبوزون اللي كاينين داخل. دونك ما عندوش لي شارج ديالو نول، هذا مهم بزاف. دونك يهمنا غير الراماس ديالو. دونك كتكون هي واحد نيكليون اللي هي كبيره بزاف. هادشي سامبل يعني كلشي كيعرفو. كديفيزا باغ واحد جوج ديال لي نيكليون اللي كيكونوا صغارين شويه في نومبر اتوميك ديالهم. دونك في الذات ديالهم كنلاحظوا صغار، كان 92 رجعت 130 54 و بليس واحد لينيرجي. دونك هاد لينيرجي هي 2 نوترون 1 0. الوغ ما كيهمناش هادشي. دونك لا كيسيون كيقولنا بان لا شالور ديغاجي باغ سيت رياكسيون دو فيزيون شحال هي. يعني حنا خصنا نعرف واحد الحاجه. اذا كان عندنا واحد شومبر كنعملو فيها اش، كنعملو فيها واحد ديزانتيغراسيون، واحد فيسيون، الوغ في هاد لوكا دائما كيكون عندنا لا برودكسيون ديال لينيرجي. هاد لا برودكسيون ديال لينيرجي كنسموها دلتا يو، ودائما كتكون كتدون يعني كتفورنا لينيرجي كتنتج. الوغ بويسكو انها كتنتج كتكون دائما صغيره من زيرو. حنا عارفين شي حاجه ضاعت، يعني اذا كانت صغيره من زيرو دونك كتكون كتبيغدا، واذا كانت شي حاجه كبيره من زيرو كتكون كتغاني. هادي حاجه معروفه. دونك هاد لي شالوغ اولا هاد لينيرجي هادي كتكون سو فورم ديال لي شالوغ. دونك دائما كتحرر سو فورم ديال لي شالوغ. الوغ لا فالور ابسوليم ديال دلتا او دونك دائما ايتيغال ا كيو. صافي. وهاد لا فالور ابسوليم ديال دلتا او اللي كنسموها واحد لينيرجي، وكنزيدو لها واحد الالفابي ليبري يعني محرر. دونك لينيرجي ليبري كتساوي الفالور ابسوليم ضمن ديال الفارياسيون ديال لينيرجي كتساوي سو فورم ديال لو شالوغ. دونك هي شالوغ. الوغ باش كنقدروا نحسبوا هذه كاين دو ميثود. سوا كنعمل لا دلتا او ايتيغال لا سوم ديال لينيرجي دو ليزون موان لا سوم ديال لينيرجي دو ليزون. دونك دائما كنبدا باش كنبدا بالرياكتيف. دونك دائما كنبدا بالرياكتيف، وهذه كتكون لينيرجي دو ليزون دو برودوي. وشكون هي هاد لينيرجي دو ليزون او ال؟ باش ما ندخلوش في لي ديتاي بزاف، هذا خصنا نعملو ليكسبليكاسيون ديال الكور باش نفهمو. دونك شكون هي لينيرجي دو ليزون؟ هي واحد لينيرجي اللي كنعطيها لواحد نوايو. دونك كنعطيها لواحد النوايو. هاد النوايو حنا عارفين لي كومبوزون ديالها كتكون فيها لي بروتون صافي، وكتكون فيها دي نوترون ها هما لي بروتون لي نوترون. حنا كنعطيو لها لينيرجي اللي كتكون سو فورم ضمن ديال نوترون حراري باش كنقسموها. دونك باش كنخليو لي بروتون بوحدهم، باش كنخليو لي بروتون بوحدهم وكنخليو لي نوترون بوحدهم، يعني باش كنترشوها بالعربيه، باش كنفسخوها. هذا هو المفهوم. دونك باش كنفسخو واحد نوايو، نواة واحد الذره،
كنقطفوها بواحد لينيرجي، وهاد الانرجي هي او ال. صافي، وهاد الانرجي دو ال هي اللي قالنا اينشتاين بان الانرجي تقدر تعطينا واحد لا ديفيرونس ديال لا ماس. دونك لا غولاسيون بين لا ماس و الانرجي اللي كنعرفو حنا لا غولاسيون هي دلتا او كتساوي هي دلتا ام فوا سي كاري، يعني حتى او ال كتساوي هي دلتا ام فوا سي كاري، لان الانرجي د ليزون عطاتنا واحد لا فارياسيون ديال الانرجي كما كنعرفو حنايا ملي شبرنا وقذفنا واحد لاطوم بواحد نوترون حراري شنو وقع؟ لا ماس ديال لونيكليون كبروا على لا ماس ديال النوايو، وهنا عطاونا ديك ديفو دو ماس. دونك بلا ما ندخلو في ليكسبليكاسيون خصنا الفيديو يكون قليل شويه، اللي بغا ديتاي ديك الساعه ان شاء الله ندخل عليه في الواتساب ونشرح له، اولا نعمل شي كور خاص ان شاء الله ربي بالنسبه للبريباراسيون هاد العام هذا. دونك لي رياكتيف لي برودوي، دونك اولا سهله كنعمل دلتا او كتساوي دائما دلتا ام ملتيبلي باغ سي كاري، وهاد دلتا ام اللي كتكون لا ماس موان لا سوم دي ماس موان لا سوم دي ماس، لا سوم دي ماس ديال لي برودوي موان لا سوم دي ماس ديال رياكتيف. دونك بالنسبه لا ماس كنقلبو دائما لي برودوي عاد رياكتيف، بالنسبه للانرجي دائما رياكتيف عاد لي برودوي. صافي، دونك الوغ نعملو لي زابليكاسيون نيميريك نشوفو لي دوني شنو عطاونا هما. دونك عطاونا لينيرجي دو ليزون، عطاونا لينيرجي دو ليزون دمن. دونك هاد لينيرجي دو ليزون كاينين جوج، سوا لينيرجي دو ليزون ديال من ديال لي نيكليون، سوا لينيرجي دو ليزون ديال لي نوايو. دونك هادي ديال النوايو. صافي، علاش؟ لان لي زونيتي ديالها ميف يعني ميغا الكتروفولت، ماشي ميف باغ نيكليون. اذا قالونا ميف باغ نيكليون يعني لينيرجي كل نيكليون. وشكون هو النيكليون؟ هما لي كومبوزون ديال لي نوايو. لي نيكليون لي كومبوزون سوا يكون بروتون سوا يكون نوترون. الوغ فهاد لوكا غادي نابليكي لا بروميير غولاسيون هادي، يعني نابليكيها بالرد بالي بان في الاخر ديما خصني نديها لي فالور ابسولي، لان هاد لي شالوغ ديجاجات يعني تخرجت، بما انها خرجت دونك خصها تكون بوزيتيف. الوغ فهاد لوكا هادي نعمل لي زابليكاسيون نيميريك. دونك نرجعو نخدمو هنايا. الوغ دلتا او كتساوي، رجع نشوف لي رياكتيف اللي عندنا لي برودوي عندنا لي رياكتيف. دونك لينيرجي دو ليزون دايما ديال النوترون 1 0 توجور كتكون نول، هادي عقلوا عليها. علاش؟ لان نوترون 1 0 اذا بغينا نشوفو النوايو ديالو شنو فيها واحد نوترون، فيها واحد نوترون، وشي واحد بوحدو ما فيه يتفسخ. دونك النوترون ما عندنا ما نفسخو فيه. الوغ عليها الانرجي ديالو كتكون نول، الانرجي د ليزون طاقه الربط ديالو كتكون نول. باش نفسخوه ما كاينش الطاقه اصلا مفسوخ، هذا المفهوم ديالها. دونك هادي دايما نول. دونك اما بلوس الانرجي د ليزون ضمن ديال اليورانيوم هي 1783 فاصلة شي حاجه، دونك فاصلة 65 موان 807 فاصلة 63 86. دونك ما خصناش نعكزو على لي شيفر، نديو الارقام كاملين. علاش؟ لان حنا خدامين بواحد لاماس اللي هي تري فيبل، الوغ اي حاجه بلي فيرغول مهمين عندنا. دونك موان، لان علاش كاينه موان هنا وهنا كاينه بلوس، الوغ موان مع الدخول عاد ترجع موان. دونك موان اش 1160 فيرغول 474. الوغ دلتا او، دونك في الاخر ندير لي فالور ابسوليم ديالها باش تكون كتساوي لي شالوغ. دونك هي فالور ابسوليم اللي كتساوي لينيرجي ليبيري، صافي، الطاقه المحرره. دونك لا ريبونس اللي غادي نجبرو نعملو ابليكاسيون نيميريك ونشوفو شكون هو هاد الريبونس اللي غنجبرو. دونك انا ما عنديش، عندي غير التليفون، ونديرو شحال هي لي فالور ديالنا. دونك اذا عملنا شحال غنجبرو هي 184 فاصلة كدا و40 43. دونك 184 فاصلة 43. دونك لا بون ريبونس هو ريبونس ا. علاش؟ لان هادي 184 43 دونك ابوبري تيكال 46، وهادي راه 146 بعيده بزاف، هادي بعيده بزاف، هادي بعيده بزاف. الوغ ريبونس هاد لا كيسيون هذا اللي هو
35 هو لا ريبونس اش، ريبونس ا. دونك لا ريبونس ديال 35 هو لا ريبونس ا. الوغ شوفوا لا كيسيون الاخرى. دونك كيما قلت لكم هاد لي كيسيون كاملين ساهلين عليا، في لي كوريكسيون ديالهم ما بغيتش ننزل فيديو لان راه ساهل ماشي شي حاجه صعيبه. دونك نمشيو لا بارتي ديال لا تيرموديناميك. قالوا لنا واحد السيلندر دو باروا فيه واحد اون مول دو غاز بارفي، واحد لا كوفيسيون غاما كونستانس، فيرمين عليه بواحد لا بيستون دو ماس ام، يعني شادين عليه بواحد محقن بواحد لا ماس ديرو ليا لا ماس ام ستيتوا، واحد لا سيكسيون اس يعني عنده واحد لا سيرفاس ولا لا سيكسيون اس باش كنضغطو، غليسيسيون فروتمون يعني كينزلق بدون احتكاك. الوغ دون ليتا انيسيال لو غاز دو بيستون دو سيلندر ايكيليبر ميكانيك اي تيرميك. دونك يعني عندنا واحد ليكيليبر ميكانيك و تيرميك، يعني لا تمبيراتور نو شونج با هنايا، دونك لو تمبيراتور ريست كونستانس. مشينا بواحد لا بريسيون ان اللي كتسمى بي واحد دو سيلندر، يعني كان عندنا باش نفهموا هاد الوضعيه هادي اللي كطيح بزاف مهمه في لا تيرموديناميك، كيكون عندنا واحد لا بيستون، وهاد لا بيستون راه ديجا فيه واحد لا بريسيون اللي هو لا بريسيون داتموسفير، يعني الضغط الجوي. هذا اذا كان خاوي مره راه فيه بريسيون. بزاف ديال لي زيتيديون كيسقسيوهم شي واحد كيقول لهم شحال لا بريسيون اللي كاين هنا، كيقول له زيرو. واش بنيتك ولا ولد العبد بحال اللي كيقولوا؟ راه ما كاينش شي بريسيون زيرو نهائيا. لا بريسيون زيرو ما كاينش، كاين لا بريسيون داتموسفير و بي زيرو اللي هو في لا سيرفاس د لا تير. اذا كما كبرتي كما طلعتي كما لا بريسيون واش كيتزاد اولا كينقص. صافي لا شنو كتقولوا نتوما؟ دونك لا بريسيون كما كبرتي كما لا بريسيون كينقص، كما هودتي كما لا بريسيون كيتزاد. الوغ اذا شدينا هذا بواحد لي باروا، عنده لي باروا عفوا، شدينا بواحد بيستون وشبرنا وضغطنا عليه، دونك ابليكينا شي فورس هنايا. الوغ لابد يتكريا واحد لا بريسيون، هذا كاسمو بريسيون كريي. صافي، وعاد تكون عندنا واحد لا بريسيون توتال، شكون هو لا بريسيون انيسيال زائد لا بريسيون اللي تكريا. هاد لا بريسيون اللي تكريا لك شكون السبب ديالو؟ السبب ديالو ديك الثقل اللي كاين هنايا، السبب ديالو الثقل د لا فورس اللي دفعتي بها، والسبب ديالو ديال الثقل د هذا اذا كان عنده لاماس. اذا كان لاماس نيجليجابل دونك الله يعاون، حنا قال لك عنده لاماس دونك خصني اجوتي واحد بيست ام ستي 2. دونك قال لك اون بوز دان سوليد دو ماس ام، هادشي اللي عملنا، يعني في عاوتاننا دفعنا باليد ديالنا شبرنا واحد لا سوليد ونزلناه. هاد لا سوليد شحال هي لا ماس ديالو؟ دونك لا ماس ديالو كونط ام، وحنا كنعرف واحد الغيغ اذا كانت عندنا لا ماس عندنا واحد لا فورس معروفه اللي هي لو بوا. الوغ هاد لا سوليد اللي نزلنا هنايا عنده واحد لا فورس ديالو اللي لو بوا هنايا، وهاد لا بيستون هذا حتى هي عنده واحد لو بوا. الوغ فورس توتال ما بين هادي وهادي جوج بهم ديريجي فيغ لو با، يعني هادي نتاحيت، هادي ديريجي فيغ لو با، هادي ديريجي فيغ لو با. علاش؟ شبرتي واحد لا ماس ونزلتيها طلقتي لها غادي تهود لا سيرفاس د لا تير، حنا عارفينها. نتوما عارفين الكاركتيرستيك ديال لو بوا، بوان دابليكاسيون، دغوا داكسيون، داكشي كامل. دونك لو بوا مع عند هادي لي زانتونسيتي ديالها هي ان بي كتساوي ان كغوند ام في جي، ومع عند هادي بي هادي اسمها بي جوج، هادي اسمها بي واحد. ولكن رد بالك راه هذا ماشي بريسيون، هادي لو بوا، هادي فورس. ممكن نسموها اف جوج باش ما تدوخوش، نسموها اف دو، غادي نسموها اف واحد. بما ان هادي عنده لا ماس دونك عنده فورس د لو بوا، بما ان هادي عندها لا ماس، هاد لابا اللي نزلناها هي سوليد دو ماس ام حتى هي عندها بي. دونك فورس توتال اللي عنده، فورس توتال هي لا ماس د هادي زائد لا ماس د هادي ملتيبلي باغ جي، دونك تيغال لا ماس غروند ام بلس بتيت ام ملتيبلي باغ جي. صافي مزيان. هاد لا فورس كري كاين واحد لا غولاسيون كتقول لك دائما كتساوي فورس اكزيرسي ديفيزي على لا سيكسيون دائما. دونك اي فورس اذا كان كيتكريا لك مثلا اذا شبرت واحد بالون نفاخه، لا بريسيون اللي فيها انيسيالمون هو لا بريسيون دمن ماشي داتموسفير. علاش؟ لان ديجا حنا عمرناها، دونك واحد البومبا ولا شي حاجه. الوغ اذا شبرتي اليد ديالك وضغطتي عليها فهاد لوكا كتكري انت الانتيريور ديالها واحد لا فورس، واحد البريسيون، وديك لا فورس هي اللي كتكري لك ديك لا بريسيون داخل. دونك ديك لا بريسيون كيساوي لا فورس اكزيرسي ديفيزي على السيرفاس. كل ما كانت لا سيرفاس كبيره كما لا بريسيون كتنقص، كما كانت لا سيرفاس صغيره كما لا بريسيون كتزاد. دونك هادي ساهله. شوف غير انت اذا شبرت واحد ضغط عليك بخمسه الصبعين
راه ضغط عليك بصباع واحد يكون رقيق بزاف، دونك راه يقصحك بصباع واحد. المهم نكملو. لا بريسيون كريي est égale فورس اكزيرسي، يعني الفورس اللي كنضغطو عليه فوق لا سيرفاس، وهادي ساهلة. دونك قلنا عندنا لا بيستون ها هو، عندنا واحد لي باغوا ديالو ها هما، عندنا عفوا سيلندر هذا، دونك سيلندر عندنا واحد لا بيستون اللي هو هذا، عملنا فوق منه واحد السوليد، دونك لا فورس ديالو سمينا اف واحد كتساوي كغوند ام ملتيبلي باغ جي. هذا عنده لا ماس ام ستي توا، اذا عنده واحد لا فورس اف جوج نسموها ام ستي توا في جي. دونك لا فورس اكزيرسي شنو غتكون هي لا ماس الاولى هادي زائد هادي، دونك لا ماس بلس لا ماس فوا جي، دونك هادي لا فورس اكزيرسي وسهله. الوغ لو بريسيون عفوا بريسيون توتال اللي كاين هنايا كيساوي بريسيون انيسيال بلس لا بريسيون كريي، صافي. وهاد لا بريسيون كريي كتساوي اف سور اس. الوغ سهله، دونك بي est égal à P2 est égal P0 plus كسر لا سيرفاس لا سيكسيون تاعت، السيكسيون هي هادي، لا سيكسيون هي هادي، دونك هاد لا سيكسيون تقدر تكون هادي سيركل، يعني دو بي ار ولا على حسب شنو عندنا. نعرف ان الشوكه ديال الحنه كتكون دائما داك اللي كحله في قاع مره، دونك هي شكون هي كغوند ام بلس بسيت ام اونتر بارونتيز ملتيبلي باغ جي، دونك هادي هي لا بريسيون جوج. ونشوفو لا ريبونس ديالنا شكون هو. دونك ريبونس اللي عندنا تما هو ريبونس ا، دونك حتى هاد لا كيسيون هذا بون ريبونس اللي عندنا تما هو لا ريبونس نيميرو ا، دونك حتى هذا ساهل مره، دونك ما كاينش مشكل. هاد لا كيسيون كيطيح بزاف، دونك ايتود لي باغوا اللي عندنا، ولكن رد بالك دونك قالك حنا كندرسو بان السيلندر بلس بيستون بلس غاز، هادو كاملين سيستيم ايتيدي. المهم نمشيو لا كيسيون اخر، دونك لا كيسيون بوندون ترانسفورماسيون ريسي باغ لي غاز، دونك هذا ساهل مره ما عندناش اشكال نهائيا. دونك حنا عارفه بان عندنا ايكيليبر تيرميك وعندنا ايكيليبر ميكانيك، يعني لا تمبيراتور نو شونج با. علاش؟ و بويسكو لا تمبيراتور نو شونج با، الوغ هنا كنضغطو يعني بالثقاله، دونك ملي كنضغطو بالثقاله كيكون عندنا واحد السيستيم اللي كنسموه سيستيم ريفيرسيبل. وسيستيم ريفيرسيبل معروف للناس اللي فاهمين لا تيرموديناميك، دونك كاين سيستيم ريفيرسيبل ولا سيستيم ريفيرسيبل، دونك هادو ساهلين بلا ما نبقاو نشرحو فيهم دابا. الوغ travail كنعرفو لي غولاسيون ديالو، travail est égal دائما موان لانتيغرال ديال بي فوا لا فارياسيون ديال فوليوم، او بي كتكون بيان سور بي فينال، داكوغ. دونك بي دو غنخرجوها، دونك في اوميغا تيغال موان بي دو لانتيغرال ديال دي دو في. دونك بويسكو عندنا لا تمبيراتور كونستانت نخليوها لان عطاونا فونكسيون تمبيراتور، دونك نعمل لانتيغرال من الفوليوم في 1 او الفوليوم في 2. الوغ فهاد لوكا شني غادي تعطيني؟ غادي تعطيني 2 في الفي est égal moins P2 entre parenthèses V2 moins V1. صافي. وحنا عارفين واحد الحاجه، كنعرفوا بان في هاد لي كيسيون كامل اللي عطاونا سي و دي و ا و بي، دونك هنا كنلاحظوا بان كاينه بي 2 على بي 1، وهنا عندنا اما بلس 1 اما موان 1. الوغ في هاد لوكا نشبرو ونزولو هاد موان مره لان تما مكاينش موان، دونك باش نزولو موان ساهله غادي نعملو بي 2 وغادي نقلبو هادو، دونك شنو غترجع؟ ترجع في 1 موان في 2. الوغ في هاد لوكا نمشيو نعملو ب في 2. علاش نعملو في 2؟ لان عندنا تما ان ار تي 0، دونك باش نجبدو ان ار تي 0 حنا كنعرفو لي غولاسيون دو غاز بارفي هي بي في ايت ايغال ان ار تي. باش نجبدو ان ار تي خصنا تكون عندنا لا برودوي ديال بي فوا في، دونك غترجع عندنا بي 2 فوا في 2 entre parenthèses. هنا ما عندناش في 2 الوغ غترجع في 1 sur في 2 ونعتبقى لنا موان 1، داكوغ. دونك اذا كانت عندنا بي 2 في 2 هي ان ار تي 0، علاش؟ لان لا تمبيراتور كونستانت. دونك في هاد لوكا غادي نرومبلاسي بي 2 في 2 باش ان ار تي 0. وعندنا واحد لا غولاسيون اخرى اللي هي سهله مره، اذا كانت عندنا بي 1 في 1 كتساوي هي ان ار تي 0، نفس الحاجه.
وإذا كانت عندنا بي جوج في جوج حتى هي غادي تكون كتساوي ان ار تي زيرو. الوغ إذا شبرنا هادي ان ار تي زيرو وهادي ان ار تي زيرو دونك هادي كتساوي هادي، دونك كتبقى لنا بي واحد في واحد إتيغال بي دو في دو. وحنا عندنا في ان على في دو، دونك في ان على في دو غتكون كتساوي بي دو على بي ان. اون رومبلاسي دونك دبل في إتيغال ان ار تي زيرو entre parenthèses V1 على V2 غادي نرومبلاسيها P2 sur P1 وهاد موان 1 غادي تبقى تما. دونك لا ريبونس اللي عندنا هو ريبونس بي. دونك لا ريبونس اللي عندنا في هاد لا كيسيون اللي هو 37 هو غادي يكون ريبونس بي. دونك في لي كيسيون بحال اللي قلتلكم لي كيسيون ديال الترموديناميك وديال لي غيونمون دايما كيكونوا ساهلين بزاف، يعني ديال النيوكليير كيكونوا ساهلين بزاف، ماشي شي حاجه صعيبه عليا، ما بغيتش نزيد صحيح. دونك اذا كنتو خصكم نعملو شي بريباراسيون، يعني شي 15 حلقه نبريباريو فيها لي كور كاملين بالزربه اكسيليغي ونخدمو لي كونكور كامل. وبالنسبه ديك الساعه نزلكم ديداكتيك ديال ماده التخصص، دونك ديداكتيك انا ضابطه بزاف، ديك الساعه نزلكم ديداكتيك واربعه الحصص نكونوا في سالينا الديداكتيك كامله. دونك كيسيون الاخراني اللي هو كيسيون 38 قالك لا كونتيتي دو شالور، سهله غادي نطبقو بروميير برانسيپ ترموديناميك. كنعرفو حنا بان شالور توتال يعني كيو توتال بلس ترافاي توتال ايتيغال زيرو صافي. دونك او سهله ايتيغال دلتا او، حنا عارفين بان ايتيغال لينيرجي انترن، حنا كنعرفو بان هادي كتمشي من ليطا انيسيال وترجع ليطا انيسيال دونك ريفيرسيبل ترانسفورماسيون ريفيرسيبل. الوغ دائما غتكون كيو توتال ايتيغال موان دبليو توتال او سهله. يعني ديك الكيسيون اللي جبرنا غادي تكون موان ديالو، حنا جبرنا ان ار تي زيرو بي دو على بي ان موان زان، دونك سهله غادي نديو كلشي كوتي اخر وغادي نشوفو شكون هو اللي صحيح. دونك شكون هي اللي صحيحه؟ هي كيسيون سي. دونك لا كيسيون بون ريبونس اللي كاين هنايا هو لا ريبونس نيميرو سي. دونك لا ريبونس اللي صحيح هو ريبونس سي. دونك كنتمنى تكونوا فهمتوا شويه لا نيوكليير ولا الترموديناميك. دونك هاد لي بارتي كاملين ساهلين بزاف، ماشي شي حاجه صعيبه. اذا بغيتو شي تصحيح ديال شي حاجه اخرى قولوها لي ونزلكم ان شاء الله. ربي شكرا والله يعاون اي واحد.